طنوش، انا اليوم كلش فرحان. ليش فرحان؟ اليوم اول مرة راح نروح نبوق. بس انا ما اعرف ابوق. انا ما اعرف ابوق، نتعلم. يلا. شوف شوف ذاك البقع. يلا. إيه، البسها البسها. يلا بشير، هاي بنت. تعود. هيا. ها؟ انت يا جافك. اوقف، خلينا ننزع هاي وانا اعلم. بنور. يا اخوي، بعد لا تهني. ما تيجي. يلا يلا يلا، شو؟ يلا بشير. حتى اعرفك، يلا اي. يلا. شو عمي؟ يلا. يلا، هيا هو انت. اخ منصور، انا هاي، يلا. ها، تبو طنوش. يلا. يلا يلا امشي. تعال تعال، خبك هاي السيارة، تعال. زين، انا شو اسوي؟ شو اسوي؟ انا اسوي مثلي انت. يلا. من انتم مش رايدين؟ احنا حرامية وانت لا تتحرك ابد. زين، ايش تردون من عندي؟ والله فقير بطرق هالسياره، كل شيء ما عندي. اقول لك شنو بوق من انت؟ يقول عنده بس السيارة، خنبق بس السيارة. يلا. لا تتحرك، اقف. لا تتحرك. انزل انزل.